وانا في الاول كنت كنقول هادو غير صادقة ليهم، ولكن فاش لعبنا معاهم لقيناهم تيدافعوا كاملين، تيهاجموا كاملين، ما تتعرف شنو هي الخطة اللي تدير معاهم. درت انا التغيير ديالي، درت ليهم جوج في الوسط، زدت واحد في الهجوم. ناض راس l'avocat عاوتاني دخل ليا داري ودخل ليا احاني ولا اناحي ولا احاسي لاعب في المستوى، شد ليا بيدرو ما خلاش فين يتحرك. كنا ناويين نلعبوا معاهم كره، ولكن هما ما كيلعبوش كره. مني سولت راس l'avocat قلت له علاش ما تلعبتيش معايا كره باش نفرجوا جمهور؟ قال لي بغيتي الفرجة سير للسيرك وتفرج. انا ما عرفت ما نقول ليه، وبغيت نفكر واحد اللاعب سميتو بانون، ما عرفتش انا هاد اللاعب فين كانوا مخبيينو. شد ليا رونالدو واحد الشدة ما خلاش فين يتحرك. برافو. وكنقول لكم هاد الفرقة هي اللي غادا دي كاس العالم، حيت ما كاينش اللي يقدر يماركي عليها، لا كرواتيا لا بلجيكا لا كندا. انا تربحوني هانيه، تقصيوني هانيه، ولكن تبكيو ليا رونالدو لا لا لا.